صباح الخير عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ لاباس مريحين؟ انا راني في نعمه والحمد لله. المهم خواتاتي، اليوم جيتكم فيديو بديتو معكم بالصباح كما راكم تشوفوا بقهوه. الله الله، هذه هي خواتاتي مع تنظيفات العيد الاضحى ان شاء الله. كما تعرفوا راه حنا داير على العام نخملوا ونقولوا تنظيفات العيد الاضحى، واش هي؟ حنا غير هكا كي يجي العيد ولا نزيدوا فيها شوية، مع الانسان على العام راه ينقي. هذه هي خواتاتي، بغيت نشارككم يومي. هذه هي كما راكم تشوفوا، كنت هنايا بدات بنتي ب la chambre نتاعي، نشفت الخزاني وكامل، مع انا جاية على كيما نقولوا في الطريق وكل شيء، وجاية هاد الخزنة جاية عند الطاقة تغبر، دائما تغبر لنا، نمسحوها كل يوم ودائما الغبرة خواتاتي. هذه هي، كانت هنا مسحت الخزنة، مسحت الطابله والكراسه، وما كنا ما سيقناش هاد النهار. قلت لها هاد النهار غير نمسحو ونهار اخر نسيقو، مع عندي الدار كبيرة وكامل. هذه هي، ما نقدش نفرط كلشي خواتاتي في خطره، كل نهار نخدمو حاجة. انا كنت صبنت هكا الفراش كوفيرتات، راني نقص غير بشوية، راني كل نهار نغسل هكا زوج كوفيرتات هكا ولا الحيفين تنكملهم ان شاء الله يا رب العالمين. كما تعرفوا حنا بكري كنا الواحد كنا كلشي نوض ولا نصب كلشي وكامل، جبناها غير في صحتنا. الواحد خواتاتي غير بشوية ويغسل، كل نهار يغسل شوية وكل نهار يخدم شوية حتى تكمل الحالة. هذه هي، الواحد يتهلا في صحته، الصحة هي كل شيء. هذه هي خواتاتي. وهنا هاد الخلطة هذه كنت درتها غير روحي، كنكمل لي هذاك المون تاع اللوح، وكنت درت هذيك الخلطة تاع ام وليد، كاس تاع الخل وكاس تاع الماء، ودرت 3 مغارف تاع الزيت. هذه هي كانت تمسح بها بنتي كما راكم تشوفوا. وثاني كي يكون عندكم كريم هكا يكون périmé ولا ما عجبكمش ما تستعملوش، ولا كريم تاع الترطيب ولا فازلين ولا، مسحوا به surtout الرجلين تاع الطوابل تاع الكراسة السدادر، هذاك يغدي اللوح ما يخليهش يشقق وينشف. كما تعرفوا اللوح كي نشفو كامل يشقق ولا كيتوشى بالماء. اللوح ثاني الهالوكان تاعو هي الماء، انا ما نتوشيهمش بالماء، انا كي نجي نسيق ولا نجبد ما نطرش الماء هكا تحت السدادر ولا، خاطر تعرفوا خواتاتي كي يخسروا هكا ما تجيش النظرة مليحة، ما تكون عندك تفريشه مليحة وكل شيء، بصح النظرة تاعهم ما تجيش مليحة. الواحد يتهلا في الاثاث نتاعه. وهنا راكم تشوفوا الطابله ديك البلاصة ديك بالحمان، ما دايرت لها الجلد كامل، بصح في بالي ولادي حطوا عليها حاجة حامية قاعدة تما هكاك بيضة. دوك تندبر لها ال vernis ولا وندير لها ديك البليصه، هذاك ماشي وسخ ولا هذيك بلاصة كيما نقولوا تاع الحمال، نحط عليها حاجة حامية قاعدة كيما هكاك. هذه هي. واللي غدوه ان شاء الله اصحاب المتوسط والثانوي بالك غدوه ان شاء الله راهم يقولوا يردوا عليهم، لا يجعل ربي كاع ينجحهم يا رب العالمين. كل بلاصة وكيفاش، كاين دي غدوه لحد وكاين دي حتى الاثنين يردوا عليهم، لا يجعل ربي ان شاء الله يا ربي ينجحهم كامل. وما تزعفوش على وليداتكم اللي ما جابوش ولا ما طلعوش هذا العام، معليش يعاودوا للعام، ما فيها والو، مش تضغطوش على وليداتكم، هذا عيد وعواشر وكل شيء، خليهم يفرحوا كما نقولوا. ما كما نقولوا العام الجاي ان شاء الله ما فيها والو. هذيك هي مساكن داروا كل المجهود نتاعهم، مع تعرفوا القراية صعابت وكامل، الله غالب. واللي ربحوا يطلعوا ان شاء الله، نقول لهم الله يجعل ربي ان شاء الله ينجحكم وبالتوفيق ان شاء الله، ونقول لهم الى الامام. هذه هي خواتاتي. نوليو للروتين تاعنا كما راكم تشوفوا، الطابله كامل مسحتها بنتي، قلت لها عندي الغلايف نتاعها، قلعنا دوك الغلايف وقلعنا الحجوب وكامل غسلناهم، ومسحت الطابله والكراسه. وكل نهار رحنا نخدموا حاجة. كما تعرفوا التصبان دائما ولا خواتاتي الماشينه ما تحبش اللي يكون عندها البزاوز وكل شيء، الغسيل دائما. واش حتى نتوما كيف يقولوا لي في ال commentaire ولا غير انا؟ نبدا الكسوة عندي اللي في معلقه في السلك واللي في السلة. لا لا، دائما خواتاتي عينا نصبنوا يوميا، وهذه هي حالة اللي عنده الدراري. الله يجعل ربي يحفظهم، هذا ما نقولوا، الله يجعل ربي يعطينا الصحة. وهذه الطابله كنت شريتها خواتاتي هذه واحد العامين ونص، ولا كنت شريتها ب3 ملايين و800، خرجت لي ما شاء الله. كنت باغية نشرط عند النجار وكل شيء وغلى عليا، هيا وليت هزتي هكا الحوانت وكل شيء وشريتها، خرجت ما شاء الله اللوح نتاعها وثقيله خواتاتي، الطابله ثقيلة. الواحد يتهلا في صويلحاته باش عاود خطره اخرى يشري حاجة واحدة اخرى. قال لك كيما يقولوا الناس تاع بكري، يقول لك غير ملي يحضي ما تغيرش ملي يشري. هذه هي، الواحد ما يبقاش غير بديك الحاجة، لا مشات لها طابله ولا مشات لها زادري يبقى غير بديك الحاجة، لا، الواحد يتهلا في صوالحه ومرة الجاية يشري حاجة واحدة اخرى ما خير. و surtout اللي ما عندوش مسكين، اللي عنده ما يهموش تخسر الحاجة ولا يطرشها وعاد يجيب واحدة اخرى، بصح اللي ما عندوش كيما حنا خواتاتي نتهلاو في صويلحاتنا. هذه هي، غير صويلحاتنا نمسحوهم ونتهلاو فيهم، هذه هي خواتاتي. هنا انا كما قلت لكم انا كنت نصبن الفراش كما راكم تشوفوا، كنت نصبن دايرة الماشينه الضو نصبن، صبت هكا زوج كوزيتات وزوج الحوت، هي كانت تمسح الصوالح، كانت تمسح الخزانة ومسحت الطوابل. هي من بعد مشى علينا الحال، قلت لها غير ما تسيقش غير بالجفاف حتى الغدوه ونسيقو ان شاء الله، كل نهار نخدمو حاجة كما قلت لكم. وهنا ما كاش كيما الاومو والرجلين. هنا كنت برجليا، وهذه على الكوفيرتا هذه كبيرة هكا، غسلتها برجليا وشللتها مليح. كما راكم تشوفوا خواتاتي. وهنايا جات ضربت هكا واحد التجفاف خفيف شوية، كيما نقولوا تجفيفه خفيفة. هيا من بعد حطينا الفطور، فطرنا، اللهم اديمها نعمه يا رب العالمين. وهذه هي خواتاتي، كل نهار الواحد يخدم حاجة والتخميله تبان في المسيح خواتاتي. والله كي تكون مسحتي هكا تمسحوا القنوته، هم هذيك الخمار تمسحوا السدادر تمسحوا، من بعد كنت تضربي غير جفاف تبان الحالة. والتسياق كيما انا عندي الدار كبيرة، انا نخلي التسياق كيما نقولوا النهار، نجفف في النهار ونخلي التسياق في النهار، ما نجمش ندير كلشي خواتاتي، الدار كبيرة ما نقدش نخدم كلشي في خطره. عاد غير من بنتي راها تقرا وراها تعاونني وكامل، وما نقدش مع الفطور ديري كي اصلا الكوزينة غولا كي تدخلي لها ما تخرجيش منها، دائما وحده تقبض الكوزينة وحده تقبض. هذه هي خواتاتي، نتمنى ان شاء الله القناة نتاعي تنال الاعجاب نتاعكم، ونتمنى منكم التدعيم ان شاء الله و partage القناة نتاعي باش هكا تطلع ان شاء الله يا رب العالمين. ونرحب بخواتاتي المشتركات الجدد، نقول لهم مرحبا بكم بألف مرحبا. وهذه هي خواتاتي، نقول لكم الى اللقاء الفيديو القادم ان شاء الله، مع السلامة وعواشر مبروكه. الا كنت حطيت لكم فيديو قبل العيد صحة، ما كنتش حطيت لكم فيديو قبل العيد نقول لكم عيد مبارك سعيد من هذا المنبر مسبقا، ونقول لكم مع السلامة اخواتاتي، الى الفيديو القادم، الى اللقاء. نخليكم في تكملوا الفيديو ونقول لكم مع السلامة، الى اللقاء.